فاجئنا بانه الكواير الجميل ده عمل بروفات وتجهيز عشان يغنوا النشيد الوطني، ودي من المفاجآت اللي اسعدتنا، دي من الحاجات اللي خلتنا نبقى حقيقي مبسوطين جدا. تخيلنا الغنى باللغه الفصحى اجمل واقرب نشيد لقلبنا انه يتغنى من ضيوفنا من كورال اطفال شيكاغو، ونحن الان مستعدون لسماع النشيد الوطني العظيم اللي مليء بالمعاني اللي تخصنا بأداء كورال شيكاغو للأطفال. في رحلة رائعة لمصر بتنسيق وترتيب وتجهيز وتعاون مش سهل مع النجمة نسمة محجوب، غنوا على مسرح دار الأوبرا المصرية، غنوا في اسكندرية، غنوا في ميدان التحرير، تجربة بالتأكيد لازم تتواصل أكثر. الفرق، الشباب، الفنون تتواصل تصنع حاضر أفضل ومستقبل أبدع. كورال شيكاغو للأطفال ونسمة محجوب.